السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول الضلع إكس في الشكل الهندسي الذي أمامنا. موجود معانا هنا في ضلع إكس المطلوب إيجاده، وفي هنا بعض من القطع المستقيمة. هنا قطعة مستقيمة عمودية على قطعة إكس، هنا طولها 3 سنتيمتر، وفي قطعة أخرى طولها 3 سنتيمتر عمودية على قطعة أخرى طولها 4 سنتيمتر عمودية على قطعة أخرى طولها 5 سنتيمتر. المطلوب إيجاد طول إكس. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. نبدأ الفكرة كالتالي. في بداية الأمر هننظر هنا من الجزء الأسفل. هنا طول القطعة المستقيمة 3 سنتي عمودية مع قطعة مستقيمة أخرى 4 سنتي. إذا ممكن إن احنا هنا لو جينا إن احنا نعمل امتداد هنا كما نرى أمامنا في الشكل، وامتداد هنا، بحيث إن احنا هننشأ هنا إيه، مستطيل يكون هنا بالشكل كالتالي. أصبح الشكل كما نرى أمامنا. إذا دي 4 يبقى المقابل لها 4 سنتي، وهذه تكون 3 سنتيمتر. وهنا عندك الجزء الأسفل ده هيكون كله مجموع الخمسة والتلاتة، يعني إذا هيكون هنا 8 سنتيمتر لهذا الجزء كاملا. طب إيه المطلوب مننا بعد كده؟ هنبتدي إن احنا ناخد بالنا، هنقسم الشكل من هنا. هناخد قطعة مستقيمة بالشكل ده كده أهو، تمر بالشكل ده. أصبح أنا قسمت الشكل كما نرى إلى مثلثين. هنا في مثلث وفي مثلث في الأسفل. هنبتدي إن احنا ننظر للمثلث اللي أنا هظلله باللون الأخضر. هذا المثلث هنا ده مثلث كما نرى أمامنا. هنا هيكون طبعا ده مثلث قائم الزاوية. ليه؟ لأن احنا لما وصلنا الخطوط الحمراء في أسفل الشكل قلنا إن احنا كونا هنا إيه، شكل مستطيل. يعني إذا الزاوية دي كمان هي زاوية إيه، زاوية قائمة. فبالتالي أصبح هذا المثلث اللي باللون الأخضر هذا مثلث إيه، مثلث قائم. وطالما مثلث قائم يبقى أنا أقدر أوجد الطول هنا. ده ممكن هسميه هنا الطول ده اتش. أقدر إن أنا أوجد هذا الطول، لأن أنت عندك ده هنا 8 وعندك هنا ده 4، وبالتالي نقدر من فيثاغورس نوجد هنا اتش. اتش هنا بتساوي جذر التربيعي ل A تربيع زائد B تربيع. يعني اتش هنا بتساوي جذر التربيعي A. أنا هتسمي ده هنا A، وهنا هتكون هنا B، وبالتالي A تربيع يعني 4 تربيع زائد 8 تربيع. يعني هنا اتش هتساوي هنا جذر التربيع لمين، ل16 زائد 64. يعني هنا اتش هتساوي الجذر التربيعي لمين، جذر التربيعي ل80. وقدرت ان انا اوجد هنا الوتر في هذا المثلث اللي هو اتش. هيكون هنا طوله كام؟ هنا جذر التربيعي ل80. أصبح من السهل جدا أيضا إن أنا أوجد قيمة إكس. هذا مثلث قائم الزاوية، وعندك هنا في الوتر ده موجود جذر 80، وعندك هنا الضلع ده متواجد 3 سنتيمتر. يبقى بالتالي أيضا باستخدام فيثاغورس فنبتدي إن احنا نوجد الإكس. دي بتساوي هنا الجذر التربيعي لمين، للإتش تربيع ناقص السي تربيع. طيب يعني اذا الاكس دي بتساوي الجذر التربيعي لمين، الاتش تربيع اللي انت لسه جايبها حالا، اللي هو الجذر التربيعي لل80. يعني هنا جذر التربيعي لل80، جذر التربيعي لل80 ناقص السي تربيع اللي هي الجزء ده هنسميه هنا السي. يبقى هنا التلاتة تربيع. يبقى إذا التربيع هيروح مع الجذر، يعني قيمة الإكس هتساوي كام؟ هتساوي جذر التربيعي ل80 ناقص التسعة. يعني إذا الإكس بتساوي جذر التربيع لمين، ل71. يعني الإكس تقريبا هتكون بتساوي 8.4 سنتيمتر. وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.